انا بحبها صدقني والله العظيم بحبها، وعمري ما حبيت ولا احب ولا احب غيرها، وعشان بحبها سبتها تشوف نصيبها مع حد غيري. ما انا شايفها اجمل انسانة في الوجود وارق انسان على وجه الارض، انا بعشقها، لكن ظروفي اصعب مليون مرة من عيشي ليها. يا اخي انا نحس، يبقى ليه اظلمها معايا واخلي سنانها عزف عذاب؟ وليه اخليها تلعن الحب اللي انا حبيته لها واليوم اللي شافتني فيه؟ وليه اخليها تلعن الحب نفسه؟ عشان كده انا هضحي بحبي ليها وابعد عن طريقها، وهحاول يمكن انساها، بس والله مش قادر اعيش من غيرها، والله بحبها عمري ما حبيت غيرها.